ما تزيديش كاع تخمي تشري العسل من برا. هذه الوصفة ديريها في عينيك وبلعي عليها. شوفوا جبت لكم عسل ساهل ماهل ناجح. شوفوا كي يجي ثقيل ويجي شباب بنتي يجي ما شاء الله. même اللون تاعها انا درته هنايا بزوج الوان. شوفوا كي يجي ثقيل ويجي شباب. هاي بلا ما نطول عليكم الزينات. هنايا عندي كيلو تاع سكر، انا بغيت ندير كيلو هكا باش تقبضوا العبر نيشان، بغيت ندير لكم 2 كيلو. هنايا عندي حجره تاع شب من بعد نرابي شوية، وعندي هذيك الكاس اللي غادي نعبر به الماء. هذا الكاس كاع عندكم كيما هو، ما كاش كيما قال لك دار ما فيهاش كاس كيما هذا. هنا غادي نجيب مقص نقصص هنايا ال sachet تاع السكر، وهذا الكيلو غادي نقلع منه كاس كاس، غادي نكرمله فوق النار. هي كاع الخدمة تاع العسل غادي تخدميها فوق النار. قلت لك ساهل ماهل وناجح. الا ماشي مولفه يخرج لك ولا تخافي منه زعما يجيك خفيف، تبعي هذه الطريقة. هنايا بركي ديري فوق النار، ما تغفليش عليه وقعدي تحركي تحركي حتى تشوفي داك السكر كاع دابلك. شوفي انا درت كاس غادي نديرها فوق النار. هنايا النار نديرها متوسطه، ما نديرهاش عالية بزاف وما نديرهاش ناقصه بزاف. هكا شوف، ونقعد نحرك، ما نغفلش كاع عليه ولا نقلع يديا. هنايا ماذا بك ديري السكر تاعك فوق حاجة ثقيلة هكا باش ما ينحرقلكش. المهم انا حركي الحواشي، شتي السكر يلصق في الجناب وينحرق. هكا خطره خطره حركي كاع هذوك الحواشي، خرطيهم باش هذاك السكر ما يلصقش فيهم. شوف هكا نقعد غير نحرك نحرك حتى يذوب لي. هذه هي الخدمة تاع العسل. هكا شوف انا يبدا يذوب غير بشوية حتى نشوفه داب لي كاع. انا هنا راني منقصه من الفيديو، شفتوا السكر يطول باش يذوب. انا بغيتش نخلي الفيديو يجي طويل بزاف. هاكا شوف انا يبدا يذوب لي غير بشوية، قلت لكم حتى نشوف هذاك السكر داب لي كاع وما ولاش يبان. هنا الا بغيتي la couleur تاع العسل تاعك جاية صفراء، خليه كيما هكا، دوبيه غير كيما هكا وديري الماء. ولا بغيتي هذاك اللون الزوج اللي درتو انا، هذاك اللون ال marron، خليه كيما هكا. شوفوا هنا داب لي كاع. هنا نوجد الماء حدايا. هنايا من تذوبيه لازم الماء يكون واجد حداك. شوفوا انايا عندي 2 كيسان ونص، درت هذاك الكاس الاول. هاكا هنا الماء تاعك ديريه دافي، ديريه دافي ولا ديريه حامي، المهم ما ديريهش بارد. وهذا الكاس الزوج، وهنايا نزيد قل من ربع تاع الماء. شوفوا شحال هاكا باش العسل تاعك ما يجيكش ثقيل بزاف وما يجيكش خفيف، يجي كيما اللي درتها لكم انايا. الا بغيتي العسل تاعك يجيك ثقيل بزاف، زعما ثقيل ثقيل، ديري 2 كيسان تاع الماء، ما تزيديش هذاك الربع. ولا بغيتي زعما يجيك متوسط، ماشي خفيف ماشي ثقيل، ديري 2 كيسان وقل من ربع تاع الماء. هنا جبت هذاك الكيلو اللي قلعت منه كاس وغادي نزيدها كاع ونبدا نحرك غير بشوية. هنا شفتو كي تزيدوا الماء هذاك السكر يلصق في الطاوه، نبدا نساعف فيه غير بشوية ونحرك حتى ندوبه كاع. قلت لكم ساهل ماهل وناجح. شتي راه جاي رمضان، هكا تبغي ديري معسله، تشري داك القوطي الصغير شي يدير 8000 ما يقدكش ويجي مربي. ديري كيما هكا، كيلو تاع السكر يقطع لك كيلو تاع عسل ويجي غاية، خير ما تشري هذاك القوطي الصغير شتي ما يدير لك والو. شوفوا انا غادي نخلطها كاع، قلت لكم حتى نشوفه داب. هنا ما تقلعيش كاع المغرف، هنا قعدي تخلطي تخلطي حتى تشوفي بلي السكر كاع داب لك وما قعدش محجرس لك في الطاوه ولا الطاجين. انا هنا راني دايرة كيلو، درتها غير في الطاوه زعما بلا ما نديرها في الكيكوطه. شوفوا هنا يبدا يغلي. هنا من يبدا يرفد الغليه الاولى نحسب لها 5 دقائق. هنا نفوت هذيك 3 دقائق الاولى عادة باش ندير الشب. هنا الشب ما ديريش في البديه. هنا الا كان عندك شب مدقوق ديري غير شوية على راس المغرف. الا ما كانش عندك وكان عندك حجره كي من هادي دقيها ولا رابيها ترابا معاك عادي. هاكا شوفوا غادي نخلط. هنايا كاين اللي يبغي يدير الليم، كاين اللي يبغي يدير التشينه. انا ما نبغيش ندير الليم وما نبغيش ندير التشينه، نبغي ندير الشب وندير عود تاع قرفه يعطيه لون شباب ويعطي بنه شابه للعسل. هنا القرفه ما كانتش عندي، درت غير شوية تاع الشب. هنا كي ديري الشب تضمني العسل تاعك يقعد لك من حتى العيد وما تخافيش عليه. هنا طفيت عليه خليته يبرد، وهاو لكم العسل تاعنا. شوفوا كي جا شباب، قلت لكم يجي ما شاء الله. ما تخافي يدير لك سكر، ما تخافي يتحجرس لك زعما يطول يجي يدير لك هذيك الطبقة تاع السكر من تحت. يا بنيتي ديها على ضمانتي، قلت لك هذه الوصفة ديريها في عينيك وبلي عليها. وهاو لكم العسل الزواج هذا اللي درته البارح، قلت لكم درت كيلو البارح، بغيت ندير شوية تاع مقرود هيا درتو. هنا قلت لكم la couleur نتوما تحكموا فيها. الا بغيتي زعما العسل تاعك يجيك صفر، هنا قعدي واقفة على داك السكر تاعك، من تشوفيه داب la couleur تاعو صفرا زيدي الماء. بغيتي la couleur تاعو كي من هادي خليه حتى يذوب كيما ذوبته هنايا. هاكا شوفوا كي يجي ثقيل ويجي شباب. هنايا العسل يطول باش يبرد، خليه واحد الساعة ولا ساعتين عاد باش يتقلك ويبرد لك. هاكا باش تعمريه في القوطي ولا ديري في بلارات ولا المهم اللي تساعدك ولا اللي عندك. شوفوا كي يجي شباب ويجي ثقيل، يجي ما شاء الله، يجي خير اللي نشروه من الحوانيت. شي داك اللي نشروه يجي خفيف والقوطي صغير شي يدير 8000 يجي مربي. هكا كيلو تاع سكر يقطع لك غاية والعسل تاعك يجي ثقيل ويجي شباب. راه جاي رمضان، هكا تبغي ديري معسله، تبغي ديري زلابيه، تبغي ديري banane، المهم بزاف وصفات هكا تبغي ديري فيهم العسل. قلت لكم هذه الوصفة ناجحة 100%، يا بنتي ديريها وعينيك مغمضين. هاي روحي تروح تجربها خيتي، روحي، bye bye.